انا الاخ ديالو الكبير، وكان ناشد صاحب الجلاله باش يتدخل في هذا الامر، لان السيد اللي دار هذا عنده اعداء و déjà عنده هو مشاكل مع الناس اخرين. هذا الشيء خصو يتابع، ولفوها الاخ ديالي باي طريقه باش يدخلوه هو، وهذا الشيء راه مدروس وما يمكنش الحكم يتصدر في 3 ايام تابعه. فلهذا انا كناشد الامير المؤمنين صاحب الجلاله يتدخل في هذا الامر منه هو، لانه هذا الشيء ماشي معقول. وباش ما شهدوا فيه الناس، اخ ديالي راه طيب قبيح كيعرف فمو يديروش الا القتل، هذا ما كاينش عنده نهائيا. انا كناشد صاحب الجلاله هو اللي تدخل في هذا الامر، ما بغيتش شي واحد اخر من غير هذوك، لانه راه لفوها ليه بطريقة اخرى، لفوها ليه بطريقة اخرى كيف ما داروا ليه. راه شوف واش شحنوه ولا داروا كيف هذوك اللي كيديروا الحزام الناس وكيشحنوهم، داروا لخويا هكاك باش يقدر يقول داكشي، باش يمشي هو يدير الجريمة ويدير، يعني كيتبتوا عليه. خصهم تكون شي حاجة اللي غادي تخرج خويا براءه من هذا الشيء. الله يرحم الوالدين، هذا راه كان ناشد به جا صاحب الجلاله الملك محمد السادس نصره الله.